السلام عليكم البنات، واهلا وسهلا بكم من جديد في قناتي. ودائما مع تحضيراتي للمولد النبوي الشريف. اليوم جبت لكم واحد الوصفة خلطت فيها زوج من عمالقة الطبخ الجزائري. خلطت فيها ام وليد وبن بريم، خرجوا واحد الكاطو يا البنات ما نحكي لكم شحال بنين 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 ويدوب في الفم. بيان سور ام وليد غنية عن التعريف، هي ملكة طبخ في اليوتيوب. وبن بريم بيان سور ملكة الحلويات الجزائرية. المهم بلا ما نكثر عليكم البلا بلا، نروحو ديريكتومون نشوفو الوصفة تاعنا تاع اليوم وكيفاش خلطت بين بن بريم و ام وليد. بون، هنا لاباط تاع الكعك الطليه تاعي. بيان سور لا ديكوراسيون سي ما ديكوراسيون، سي ما بروبر ديكوراسيون. بون، لاباط واش راح نحتاجو؟ انا هنا لاباط ديت لاباط تاع بن بريم. للامانه نحتاجو 3 كيلات ممسوحين من الفرينه اللي راني نغربل فيها. كما راكم تلاحظوا انا استعملت الكيله هذه اللي راكم تشوفوا فيها. شويه قرصه من الملح، 2 ملاعق كبار من سكر، سكر غلاس، سكر غلاسي، و كيلة من السمن او السمن. فوالا، ونحاولوا ان نخلطوا جميع المكونات تاعنا، ونحاولوا اننا نبسسوا الفرينه هذيك مليح مليح. فوالا كيما راكم تلاحظوا في لا فيديو. هنا بعد ما بسستها عفوا ودخلت لها مليح البساس هذاك، هنا جبت نصف كأس من القهوة او من الشاي تاع ماء الزهر، ودخلته مليح في لاباط. ملاحظة ما نعجنوش، نلمو وفقط، والباقي نكملو بالماء حتى تتلم معايا العجينة تاعي. البنات كيفاش تعرفوا العجينة بلي تلمت لكم وباللي راهي كافية موفية من الماء؟ كي تهزوها، كي تعودوا تخلطوا فيها راح دير خيوط بيضاء، يعني بالمعنى انها مكتفية من الماء. وتديو ايضا حبة كما قالت السيدة بن بريم، تديو حبة في يديكم وتحاولوا انكم تروليوها في يداكم، يعني تكوروها بين يداكم وتشوفوا اذا كان ما تشققتش راهي شابعة الماء. وكما لاحظتوا وزنت، قطعتها الى حريبشات. وزن لابول تاعي 30 غرام. وهنا راح نحضر الحوش واللي هو 3 كيلات تاع لوز اللي كنت حمرته ورحيته من متوسط الى رقيق او متوسط، وكيلة من السكر. انا هنا السكر نقصت شويه، ومع انه يعني مع ذلك جاني حلو، لانه راح نطليوه من بعد دوكو، يعني ما تكثرولوش السكر. من الاحسن ديروا نص كيلة تاع السكر، يعني كافيه وافيه. فوالا، ودرت ملعقه كبيره من الزبده او من السمن اللي عندكم، و كيس تاع سكر الفانيليا للنكهه، او فانيليا بودره او فانيليا ليكيد المتوفر عندكم بيان سور. ونحاول اني نلم العقده تاعي بماء الزهر. فوالا، كيف كيف العقده تاعي تاني رايحه نوزنها. انا درت الوزن من 12 حتى 13 غرام في العقده تاعي، وجاتني هذيك هي سوا سوا. صدقوني البنات جا واحد الكعك ولا اروع، سوا في البنه سوا في الطراوه، جا ما شاء الله. فوالا، راح نحطهم على جنب. هنا بعد ما خليت لاباط تاعي ارتاحت، انا خليتها ريحت حتى للسهرة يعني، ورحت نخدمها بعد ما رقدوا ولادي بيان سور.
فوالا نديرو حربوش، نديرو ان بودان الطول ديالو حوالي 10 سنتيمتر، ونحاولوا اننا نطرحوها على شكل مستطيل. فوالا انا هنا استعنت بهذا الكوبات هذا باش يعني نشكل لا فورم تاع المستطيل. فوالا وحاولت نعدل يعني الجوانب بعد ما طرحتها، نحاول نعدل الجوانب هكذا باش ما يخرجوليش هادوك الجوانب اللي كيتروا لي لاباط يبانوا لك الجوانب، ودوكو كي تغلقها ما تقدرش تغلقها تري بيان. فوالا نحطوا البودان تاعنا او العقده تاعنا، نديروها على شكل البودان كما راكم تلاحظوا، ونخليو نصف سنتيمتر من الجوانب. فوالا ونحاولوا نروليو البنات، نروليو ونزيروا باش العجينه تاعنا ما يدخلهاش الهواء. وبالنسبه لغلق الحواف نمسحوا فقط العجينه هذه عمليه جدا، يعني تمسحي برك لاباط فوق، تحاولي انك تمسحي بلو دوا تاعك لاباط راح تايطالا وحدها وراح تتغلق وحدها. كذلك هنا ان كوتي نحاولوا نشكلوه على شكل، يعني انا المبتدئات راني نشرح اللي تعرف تخدموا اللهم بارك. نحاولوا ان كوتي نشكلوه كيما لاحظتوا على شكل يعني نلموه، ان كوتي نفتحوه باش نقدروا ندخلوه ونغلقوه تري بيان وما يتفتحناش. كيف في الغلق تاعو نمسحو ونهزو للفوق، نمسحو وكاننا نهزو في العجينه للفوق يعني باش نغلقوها تري بيان. فوالا وكي نحطوها في لو بلاطو تاعنا نحاولوا اننا نطلعوا الكعكه تاعنا الفوق باش ما تهبطناش. صدقوني البنات انا هذه اول مره في حياتي نخدم الكعك، صدق او لا تصدق هذه هي لا بروميير فوا في حياتي نخدم الكعك، مي جاني ولا اروع. يعني ما تلوموش على الشكل كان ما لقيتوش دائري ولا، سي لا بروميير فوا اللي نديرو و فريمون راضيه على النتيجه. فوالا عاودت معكم حبة أخرى باش تاخدوا فكرة أكثر. فوالا كما راكم تلاحظوا في الصينية نحاول أني نرفع الجوانب باش في الطياب ما يهبطش. وهنا جبت ان كوردون ودرت تقبته من الفوق باش يديغازي، باش يخرج الغازات هذيك اللي فيه. صراحة انا ما طيبتوش لو ميم جور، خليت حتى الغدي من داك لانه كان راح الحال وعييت صراحة. قلت حتى نطيبو غدي من داك وهو كيبات احسن. هنا في الصباح نوضت شعلت لو فوق تاعي على 180 درجة وحطيته يطيب. فوالا بعد ما طاب يعني واحد خرج يضحك واحد خرج مفنش وكل وحده كيفاش خرجت. المهم البنه والذوق جاو ما شاء الله. كما قلت لكم البنات سي لا بروميير فوا دو ما في ندير كعك الطليه. درت كعك النقاش ولكن كعك الطليه جي جامي يعني عمري ما خدمته. بون فوالا هنا نروحوا للطليه. الطليه انا هنا درت الطليه تاع ام وليد تاع العرايش. هي دارت نص كاس ولكن انا درت بالملعقه، خفت انه السكر يعني ما كانتش عندي كميه كافيه، خفت ما تكفينيش دوكو درت بملعقه. درت ملعقتين من ماء الزهر، ملعقتين من الحليب، وقطرات من من الحامض او القارص او الليمون، وملعقتين من زيت المائدة. وقعدت نزيد بالعقل في السكر تاعي سكر غلاسي، سكر غلاس تاعي. فوالا زدت بالعقل حتى تحصلت على لا تكستور اللي ماشي جاريه بزاف وماشي عاصيه بزاف، يعني قريبه للعصيه اكثر من الجراوه. فوالا وهنا كما راكم تلاحظوا توجور البنات تسيو في حبه قبل ما
تبداو تطليو تسليو في حبه وتخليوها وتشوفوا لا تيكستور اسك هذيك هي لا تيكستور المناسبه ولا نو. فوالا انا بعد ما خليتها وبانت لي بلي لا تيكستور هذيك هي، كملت نطلي في الحبات تاعي كامل. فوالا بواسطه الملعقه او بون بوشا دوي تاني راح تسهل لكم عمليه الطلي. وهنا بعد ما طليتو وعديتو بلو بغيون بلون. فوالا بعد ما طليتو ونشف لي بيان سور، وكانت هذه هي النتيجه. يعني كانت نتيجه مرضيه بالنسبه ليا كاول مره. هنا انا سبقت ودرت دي فلور كما لاحظتوا في الصور البنات فلو بلون، ولكن يعني ما شاركتش معاكم لي فلور بلا باتا سكر. دوكو درتهم معاكم بلا كولور هادي. انا لا كولور هادي ديت ان باتا سكر كانت ديجا كولوري بلو فير، مي لو فير تاعها ما عجبنيش كان كلير. دوكو زدت لها لو فير فونسي و ان بو دو كاكاو، شويه تاع الكاكاو باش طلعت لا كولور هادي اللي كنت حبتها، لانه ما كانتش عندي لا كولور نوار. دوكو استعنت بلو كاكاو هذه كاضافه اون استوس. فوالا التزيين هو تزيين خاص بيا، الافكار افكار خاصه بيا. بيان سور ديت افكار من اليوتيوب، ولكن يعني بلورتهم في فكره خاصه بيا. فوالا انا كنت حابه نديرها بلا فلور فيرت هكذا، مي ما عجبتنيش. دوكو درت الخامسه. هنا سي جوست باش نوري لكم الطريقه كيفاش درت لي فلور، طريقه يعني صنع الورود. انا استعنت بهذا لي زوتي هادو تاع لا باتا سكر. تحكمي لا في في كل زاويه وتضغطي ترولي، ما تضغطيش بزاف باش ما تقطعيهاش، وترشي دائما السطح تاعك عفوا بالسكر باش ما تلصقلكش. وفوالا وحطيت حطيتهم ينشفوا في لي مول دو سيليكون. انا ما عنديش هادوك اللي كيحطوا فيهم لي بروفيسيونيل. فوالا استعنت بهادو لي مول تاع السيليكون، يعني الجود بالموجود، وحطيت فيهم لا فلور هذيك حتى دات لا فورم ونشفت شويه. ابري كيما لاحظتوا حطيت وحده فوق الاخرى. والبنات انا ما حطيتش الماء، لازمكم بين الوحده والاخرى تحطوا القليل من الماء باش يلصقوا باش تلصق لا باتا سكر مع بعضها. فوالا وهنا كيما لاحظتوا درت الخامسه. بما انه المولد النبوي الشريف يعني لقيت غير هاد الخمسه اللي تعبر يعني عليه، يعني بوكو بلوس قريبه للمولد النبوي الشريف او الختانه. يعني تقدروا تديو افكار البنات. فوالا وجبت هذاك تاني لومبورت بياس هذاك الخاص بلا باتا سكر، وطبعت الشكل هذا اللي راكم تلاحظوا. يعني الفيديو خير معبر، وهذا هو الشكل اللي تحصلت عليه. فوالا هنا راح نقسم لكم حبه باش تشوفوا يعني جا ولا اروع، جا يدوب. شوفوا البنات يعني الفيديو خير معبر، ما نزيدش نشكر فيه بزاف، ولكن الفيديو خير معبر جا ما شاء الله. وشوا البنات كيما قلت لكم عفوا راني نهضر بزاف، ولكن يعني نحب نشرح من القلب. فوالا كيما قلت لكم نقصوا في الحلاوه تاع لا فارس، نقصوا في الحلاوه تاع لا فارس تاع التشارك تاع العقده تاعكم. ديروا نص كيلو او اقل من النصف هكذا باش ما يجيكمش حلو بزاف، وفقط للاضافه. ولكن جا ما شاء الله. البنات يديا ما راهمش يعني مطليين ولا مسخين، سي جوست لو كولورون هذاك لو فيغ بقى في يديا. زيدوا تقولوا يديا مسخين. راني نشوف فيهم هنا في لا فيديو ما تولهت لهمش، هذا فين تولهت لهم. المهم سا با غراف. بون فوالا بهذا حبيباتي نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم، اللي نتمنى انكم تكونوا خديتوا افكار، ونتمنى انه لا فيديو تاع اليوم تكون فادتكم ولو بالقليل، وتكونوا ديتوا كما قلت لكم فكره. وبالنسبه للبنات اللي مازالوا ما اشتركوش في الانستغرام تاعي، نتمنى انهم يدخلوا يزوروني ويتابوناو في ما باج انستغرام. راح نخلي لكم لو لين تاع الانستغرام تاعي في لا بار دانفو.
اي فوالا فوالا. وقبل ما نختم نتمنى منكم جميعا يعني انكم تقوموا بالصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد عليه ألف صلاة وسلام. يعني المولود لازمنا نصلي، ولازمنا نقدموا أدعية، نديروا أدعية على الرسول عليه الصلاة والسلام. ما تقولوش راني داعية ولا جاية نفتي، ولكن يعني هذا هو لي بوت. يعني من لي فيديو اللي راني ندير ولا الحوايج اللي راني نشارك فيكم نشاركها معاكم عفوا. وانا بالاخص مادامني عايشه في الغربه لازمني ندير هكذا الاولاد تاعي باش يكبروا ويعرفوا باللي هذا اليوم هذا ماشي بغرض الاحتفال، ولكن باش يعرفوا باللي الرسول رسولنا الكريم يعني ازداد في اليوم هذا، باش نعبر لهم عليه، باش يقعدوا يعني متشبتين بالدين ديالهم. اي فوالا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد. ولا كان عجبتكم حبيباتي لا فيديو تاع اليوم، نيزيتي با تخليو لي دي لايك وتبارطاجيو لا فيديو تاعي مع حباباتكم، سورتو البارطاج بوسه كبيره ليكم. باي باي.